السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبايبنا طلاب أولى إعدادي، أخباركم عاملين إيه؟ يا رب تكونوا بخير. خلاص كده إحنا دخلنا على امتحانات شهر إبريل وتايهين، فإن شاء الله هنلم مع بعض الدنيا النهاردة في مراجعتنا لامتحانك بإذن الله. مش هنسيب ولا أي أسئلة من أسئلة التقييمات طبعا، اللي أكيد مليون في المية موجودة في الامتحان. فسمي الله كده وصلى على رسول الله وهنبدأ نحل مع بعض. طبعا احنا هنا جايبين بعض ال10 نماذج هنحلهم مع بعض. تمام، هنحل شوية أسئلة مفلترينها كده ومجمعينها عشان نقدر نحل مع بعض بإذن الله. فبسم الله. أول حاجة خالص طبعا لازم تكون سيادتك مراجع كويس على الفوكاب وعلى الجرامر معانا، عشان احنا هنمشي واحده واحده. طبعا مش هسيبك، واي جزئيه احنا هنشرحها بالتفصيل وهنبدا نحل. بسم الله. نمبر 1 انا عندي last year عمر wanted to do something for his community. عمر wanted to do something for community معناها ايه؟ ممتاز جدا، المجتمع. عايز يعمل حاجه للمجتمع، الحاجه دي تبقى meaningful ليها معنى وهدف، small صغيرة، ordinary أو ordinary عادية جدا، quick حاجة سريعة كده. طبعا هيبقى عامل حاجة ايه يا مستر؟ ايوه ممتاز، الحفظ الكلمات نقدر نحل meaningful. طب نمبر 2 هادي created colorful to share around the neighborhood. created colorful ايه؟ to share it around عشان يقدر ايه؟ يشاركها ويوزعها على around the neighborhood في المنطقة عنده والحي. هيوزع ايه بقى؟ pens flyers، pens اقلام، flyers منشورات لدعائية، chairs كراسي، books. طبعا هيعمل ايه؟ حاجة colorful طبعا ملونة فتبقى flyers. ممتاز جدا اللي بيجاوب معايا. نمبر 3 his actions أفعاله brought comfort. أفعاله دي جابت ليه؟ بتسبب له راحة. brought comfort جابت راحة. to everyone and ايه؟ to everyone بتسبب الراحة. to ايه؟ and ايه؟ يعني راحة وايه كمان؟ happiness سعادة، sadness الحزن، anger الغضب، boredom ايه؟ الملل. طبعا يعني actions بتدينا comfort راحة، هتيجي معاها ايه؟ اكيد happiness. ممتاز happiness. نمبر 4 the antonym. طبعا يا شباب antonym يعني عايز مني العكس، واحيانا ممكن الاقيه بدل كلمة antonym الاقيه بيقول لي انا عايز الopposite بتاع الكلمة، يعني ايه عكسها. خلاص، فاحنا نمشي واحدة واحدة. نمبر 4 the antonym of the word warmly. يعرف يعني ايه warmly؟ يعني بحرارة. تمام، عكسها يبقى coldly برودة، cheerfully بفرح وسعادة، kindly بطيبة تمام وبعطف، happily بسعادة. فأنا عندي cheerfully و happily الاثنين أصلا بنفس المعنى، يعني كلمة cheerfully وكلمة happily أصلا نفس المعنى. فأنا أبدأ أستخدم كلمة coldly. ممتاز اللي بيقول لي مثلا دي سهلة أصلا، warm و cold. تمام. the synonym بقى هنا synonym. ممتاز اللي بيقول لي معناها، عايزة meaning of the word meaningful. معنى كلمة meaningful يعني ذو معنى ولا هو هدف، يعني حاجة significant ولا careless empty useless. طب كلمة useless يا مستر دي كلمة معناها بلا فايدة. طب empty يعني فارغ. طب careless يعني مهمل. أكيد يبقى meaningful يعني significant رائع أو ذو هدف. تمام. طب تعالى كده بقى نقرا الباسج دي مع بعض ونبدأ نحل. أنا عندي فلايرز، قلنا إن هي منشورات أو زي أوراق دعائية. warmly بحرارة. neighborhood الحي أو المنطقة أو جيراننا كلهم. comfort راحة. replace يعني يستبدل. فأنا عندي فلايرز our نبدأ بقى نقرا our عمر wanted to do something. عمر wanted to do something meaningful for his community. يعمل حاجة ليها هدف للمجتمع بتاعه. he created colorful ايه؟ ممتاز جدا اللي بيقولها بس هتبقى flyers. ممتاز created colorful flyers and shared them around the ممتاز neighborhood يوزعها على جيرانه. تمام. around the neighborhood. on visiting day في يوم الزيارة he greeted
everyone بيتحي كل واحد فيهم. بيتحيهم ازاي؟ بيحييهم ازاي؟ تمام، ممتاز جدا. warmly. he greeted them warmly بحرارة وبشدة. he spent time بيقضي وقته listening يسمع and brought joy اللي هي comfort ومعناها happiness سعادة and comfort ممتاز جدا جدا. طبعا طب دي يا مستر دي زيادة عشان يلخبطك مش اكتر. طيب تعالى نعمل ريرايت. انا عندي هنا سؤال على الجرامر هنستخدم فيه الفيوتشر، بس قبل ما نكمل محتاجين بس الاول نشرح الجرامر كده مع بعض. انا عندي هنا فيوتشر يعني المستقبل. الفيوتشر ده يعني ايه؟ ممتاز، المستقبل. فانا عشان اعبر عن المستقبل كنا بنستخدم كلمه اسمها will، وكلمه will دي يا مستر معناها سوف. فانا عايز اعبر عن حدث في المستقبل فبستخدم كلمه will. طب انا بستخدم will دي امتى يا مستر؟ اقول لك كده، احنا بنستخدم كلمه will عشان اعبر عن حدث او زي ما بنقول كده توقع في المستقبل. انا متوقع ان في حاجه هتحصل في المستقبل. فطب شكلها عامل ازاي؟ كل اللي هنعمله ان بعد كلمه will هيجي الفعل ايه؟ مصدر. بعد will على طول هيبدا الفعل ايه؟ مصدر. فهبدا بالفاعل زي مثلا كده it، والفعل بتاعنا will. تمام. rain اللي هو الفعل المصدر، يبقى it will rain. استخدمنا it، حطينا will، حطينا كلمة rain، وهنقول tomorrow. أنا بتوقع دلوقتي إن الدنيا هتمطر tomorrow غدا، فاستخدمنا will وحطينا rain الفعل المصدر tomorrow. أنا بتوقع إنها هتمطر بكرة. تمام. أو مثلا إن أنا أستخدم كلمة will عشان أعبر عن قرار سريع. أقول مثلا كده I am hungry. أنا جعان. خلاص. I will buy a sandwich. أنا هشتري إيه؟ I will buy a snack. تمام. I will buy a snack. هشتري وجبة كده خفيفة سريعة. تمام. I will buy ده قرار سريع لأن أنا جعان دلوقتي وهعمل ده بعدها. تمام. أو رقم 3 إن إحنا نستخدمها عشان نعبر عن إيه؟ عن عرض، بعرض على حد حاجة. خلاص. هقول له مثلا كده I will help you. طب ده في حالة إن أنا إيه؟ بستخدم كده إيه؟ صيغة الإثبات. تمام. كل ده إحنا بنستخدم إثبات. خلاص. نمبر 4 هستخدمها وأنا بعمل طلب، بطلب بقى. بس غالبا السؤال الطلب هيكون سؤال، يعني غالبا ما الطلب ما هيكون ايه؟ هيكون صيغة سؤال. فهبدأ انا بكلمة will واقول له كده will you help me؟ ممكن انت تساعدني. برضه استخدمت فعل مصدر. تمام. طب لو انا عايز اعمل نيجاتيف بقى اعملها ازاي؟ كل اللي هنعمله هنبدأ بالسبجكت. لو جملة مثبتة هنستخدم will، او اختصارها apostrophe ll، او ان انا انفيها فيبقى will not، او اختصارها هتبقى want. وبعد will او will not الفعل بتاعنا infinitive مصدر بدون اي اضافات، وبنعرفه من كلمات دالة زي كلمة tomorrow غدا، او كلمة زي كلمة next week الاسبوع القادم، next year السنة القادمة، next month، next Friday اي فترة من الفترات. تعال نكمل هنا كده. اول سؤال بيقول لنا ايه؟ تمام. I plan to finish my homework later. انا عندي هنا I plan to يعني انا بخطط ان انا اعمل الحاجه دي، انا باخد قرار. فهقول ايه؟ هشيل طبعا plan to عشان بتساوي كلمه will. فهقول ايه؟ I will finish my homework. I will finish my homework later. تمام. طيب نمبر 2 they do not intend هم مش ناويين to travel next month، مش هيسافروا الاسبوع الجاي. فانا كل الحكايه هشيل برضو not don't intend واقول كده. نحل بالاسود، نقاش الاسود خلينا بالاحمر ونقول they هم، ونشيلها ونحط بدلها كلمه want travel next month.
يبقى كل اللي انا بعمله ايه؟ بشيل اللي بيساوي كلمه will او اللي بيساوي كلمه will not واحط will not مكانها مع الفعل الانفينيتيف المصدر الموجود عندي. طيب الجمله رقم 3 بتقول ايه؟ تعالى نزوم كده عشان نعرف نكتب براحتنا. تمام اهو يا سيدي. نمبر 3 بتقول do you plan to meet. طبعا do you plan to meet هنشيل do you ونشيل plan to. فانا هبدا السؤال بتاعي بكلمه will، هو حاطها لي كابيتال اهي عشان ابدا بيها، فيبقى will you بدل do، فهنحطها نبدا بيها كسؤال. will you والفعل بتاعي هو meet. will you meet us later؟ هتقابلنا بعدين. طب نمبر 4 تاني اهو. she offers to carry the bag. she offers to offer to هي بتعرض علينا. زي ما قلنا هنستخدم she ونحط بدل الكلمة اللي بتساويها well، والفعل اللي عندي مصدر هو carry، يبقى she will carry the bag for you. هتشيل لك ايه؟ الشنطة. تمام. تعالى نرجع كده زي ما كنا بنقول. اخر حاجه هنا هنخش على second exam الامتحان الثاني او النموذج الثاني اللي احنا عاملينه for April exam. ايه نموذج ابريل؟ نمبر 1 small acts of kindness can positive changes in society. small acts of kindness يعني افعال الطيبه، يعني زي اعمال الخير. كان positive changes تعمل ايه؟ positive changes تغييرات positive ايجابيه في السوسايتي المجتمع. تمام. عندنا create block delay damage delay. تمام. تعمل ايه بقى؟ create. ممتاز. طبعا damage متكرره تاني فهم اصلا ايه؟ دول بره الموضوع اصلا. دول كده بره الموضوع اصلا. طب نخش على بعدها رقم 2 هنا اهو. تمام. عندنا ايه؟ نمبر 2 volunteers feel a strong sense. volunteers feel a strong sense of احساس بايه؟ sense of ايه؟ purpose هدف او غرض، confusion ارتباك او حيرة، pressure او stress، مع ان الاثنين بنفس المعنى pressure او stress. فانا كده عندي ايه؟ اقول لك يا سيدي انا عندي هنا البريشر دي غلط وستريس كمان غلط لان الاثنين بنفس المعنى. تمام. فاكيد purpose عندهم احساس او بالهدف والغرض من فعل شيء. volunteers المتطوعين volunteering التطوع. can a community مجتمع by making it cleaner بيعمل ايه في المجتمع ويخليه افضل. improve يحسنه. damage يدمره او ايه؟ ودامج هي destroy اصلا. reduce يعني يقلل. طبعا improve يعني يحسن ويطور. ممتاز. نمبر 4 working together helps. working together helps teens بيساعد التينز اللي هم اللي سنهم ما بين 13 ل 19 سنة فبنسميهم تينز، يعني 13 14 فبنقول عليهم تينيجرز المراهقين. cooperation skills بيعمل ايه؟ ايوه develop cooperation skills بينمي مهاراتهم في التعاون. take part in يعني يشارك في voluntary work يعني العمل التطوعي. المشاركة في العمل التطوعي مالها؟ person's confidence ثقة الشخص. بتعمل ايه؟ limits بتحددها وتقللها. destroy تدمرها. hides بتخفيها. ايوه ممتاز. builds بتبنيها. تمام. تعال نشوف هنا الباسج دي هنقول فيها ايه. تمام. هنقول كده نمبر 1 builds يبني، clean ينظف، strengthens يعني يقوي، care يعني يرعى ويهتم او رعاية، protects يحمي. طب for teenagers تعالى كده نزوم نكبر. for teenagers 4 من المراهقين talked about their voluntary work بيتكلموا عن عملهم التطوعي. عزة helps at community center بتساعد في المركز المجتمعي. while كريم بيعمل ايه؟ public areas
بيعمل public area، مناطق ايه عامة. المناطق العامة بيعمل فيها ايه؟ كلين، اكيد بينظف المناطق العامة. فيبقى عندنا نمبر 1 cleans، he cleans ايه public areas. استخدم القلم الاسود ونقول public areas. صفاء supports elderly people، بتساعد الناس elderly الكبار في السن. and آدم بيعمل ايه for animals؟ cares، بيرعاهم. he cares for animals. care for، احنا دايما معانا كلمة care معاها حرف الجر بتاعنا البروبوزيشن بتاعها care for. تمام. look after بتساوي look after. تمام يا شباب. طيب كده انا عندي ايه؟ 4 teenagers talked about their voluntary work as helps at community center while كريم ايه؟ cleans public areas. صفاء supports elderly people and Adam cares for animals and they all believe voluntary work. ماله بيعمل ايه؟ volunteering التطوع بيعمل ايه؟ characters builds character بيبني الشخصية and strengthens communities وبيقوي المجتمعات. تعالى بقى هنحل ريرايت على will. تمام مع بعض. هنا هنعمل كده زوم عشان نعرف نكتب ونقول I have decided، أنا عندي هنا قرار to stay at home. أنا هنا I have decided ده قرار، فاحنا هنعمل إيه؟ هنشيل I have decided، نجيب القلم الأحمر ونقول كده إيه؟ نجيب ده كده خلاص. I have decided to stay at home tonight. I have decided to stay at home. فأنا عايز استخدم كلمة will، فهنشيل I have decided ونحط بدلها كلمة will، فيبقى I will ويبقى عندي كلمة stay. I will stay at home tonight. هنكمل جملتنا عادي. فيبقى أنا عندي I have ونحط من بعدها هنشيل كلمة decided to و have decided to عشان هي بتساوي will. نمبر 2 سارة doesn't plan to. أنا عندي doesn't plan to أهي، هنشيل doesn't plan to عشان بتساوي will أو will not عشان ده نيجاتيف. هو نبدأ نحل ونقول سارة ونحط بدل doesn't plan to ونقول won't will not، هنشيل to كمان وتبقى join. won't join us tomorrow، مش هيشاركونا بكرة، مش هيبقوا معانا. طيب we promise to، promise ده وعد، هنشيل ده كمان ونحط بدلها will فتبقى we will help you، احنا هنساعدك with the project. تمام. طب نمبر 4 انا عندي هنا كلمة will. he promises to finish، طبعا لسه قايلين زيها promise to، هيبقى he ونحط معاها كلمة will. finish، he will finish the work soon. تمام ممتاز جدا. نبدأ نخش بقى على البارت اللي بعد كده، واحنا هنقول ايه؟ تعالى كده exam 3 مع بعض. هنقول a kind word can be more. a kind word الكلمة الطيبة can be more ممكن تبقى أكتر من إيه؟ kind word الكلمة الكويسة can be more than money ممكن تكون أكتر من إيه؟ من الفلوس. can be powerful قوية، huge، weak، slow. طبعا هتبقى إيه؟ طبعا مش slow بطيئة ولا weak ضعيفة، هتبقى can be powerful more powerful. وبعدين كلهم صفات قصيرة، مش هينفع استخدم مع than مع more غير كلمة powerful. lifting heavy boxes takes a lot of ايه؟ huge effort patience alone. طبعا take a lot of effort عشان heavy boxes يعني تقيلة محتاجة مننا effort، محتاجة مجهود. طيب نمبر 3 small tasks المهام الصغيرة البسيطة جدا require بتتطلب مننا ايه؟ complete patience huge alone powerful. طب هي بتتطلب مننا إيه؟ require patience صبر، huge ضخم، alone مفرد وحدي يعني بمفردي، powerful قوة أو قوي.
small tasks require patience. محتاجة مننا ايه؟ صبر. تمام؟ patience. تمام؟ you don't have to. انت مش محتاج. you don't have to. لا تحتاج to do everything by yourself. انت تعمل كل حاجة بنفسك. you are not alone. انت مش لوحدك فمش محتاج تعملها لوحدك. alone بمفردك. the antonym قلنا من شوية antonym يعني ايه؟ ممتاز. عكس the word huge. عكس huge يعني ايه؟ ضخم كبير. تمام جدا. عكسها small. تمام. تعال نحل بقى هنا الكومبليت اللي عندنا ونقول كلمة huge ضخم. parks حدائق. patience الصبر. library المكتبة. alone ايه؟ بمفردك الوحيد. teenagers قلنا المراهقين مالهم؟ shared their volunteer experiences يعني ايه؟ خبرات او تجارب التطوع بتاعتهم. Maya helps at a reading to children. reading فين بقى؟ at ايه؟ a library بتقرا لهم في المكتبة. reading at a library. at a library يعني المكتبة. عمر cleans and paints benches. تمام. cleans ايه؟ clean ايه؟ بينظف. alone لا. and benches patience huge. هنا بقى عندنا تبقى number 2 parks. cleans parks بينظف الحدائق. and paints benches المقاعد او المقعد الكبير اللي بيكون موجود برضو في الباركس. they all agreed كلهم وافقوا اتفقوا that helping others مساعدة الآخرين requires ايه؟ مساعدة الآخرين محتاجة مننا صبر. patience اما تساعد حد تبقى صبور. patient تبقى عندك patience صبر. and even small actions حتى لو كان small actions مجرد فعل بسيط تعمله can make a difference اختلاف كبير ضخم. huge can make a huge difference. يبقى عندنا requires patience متطلب مننا صبر and make a huge difference. تمام. اختلاف كبير جدا. تعال نحل الرايت على كلمة well. do they plan to. اتفقنا ان احنا هنشيل do ونشيل plan to ويبقى عندي كلمة well هبدأ بيها ومعايا they يبقى will they مالهم؟ will they move to a new house. وده سؤال. طب نمبر 2 انا عندي توقع بمعنى كلمة expect to. we expect to هنشيلها ونحط will فيبقى we will finish the project soon. ممتاز. طب نمبر 3 اهو نمبر 3 do مع expect اتفقنا هنشيلهم ونحط بدلها will فيبقى will you to arrive. بدل will you expect her بس انا بتكلم عنها هي وده سؤال يعني يمكن يكون لازم ناخد بالنا شوية عشان انا عندي هنا will you هل انت expect her تتوقع ان هي فناخد ان هي دي will she. ممتاز. فانا عندي كلمة هي her هنحولها لكلمة she عشان تبقى هي الفاعل بتاعنا. will she arrive soon هل هي هتوصل بدري او قريبا. هنا نمبر 4 we have decided نشيل have decided ونستخدم بدلها will فيبقى we will start the meeting now. احنا هنبدأ دلوقتي. تمام. يعني الاكزام نمبر 4 Victoria Falls has waters that crash down with a sound. Victoria Falls has waters عندها مية that crashes down بتنزل كده. الشلالات فيكتوريا بتعمل ايه؟ بتنزل كده المية بتاعتها crash down بتصطدم with a sound. thunderous احنا عندنا كلمة thunder يعني الرعد. thunderous يعني صوت رعدي صوت زي الرعد كده. بيعمل ايه؟ soft
ناعم quiet musical. طبعا اكيد هو صوت ايه؟ مش ميوزيكال، مش موسيقي، هو صوت زي ما هنقول كده thunderous. تمام. نمبر 2 Table Mountain is famous for having a top. Table Mountain جبل. Table flat، هل هو flat ولا curved منحني، pointed مدبب كده، jagged. تمام. فاحنا عندنا هنا التيبل ماونتن لا هو ما كانش curved. تمام. مش curved ولا pointed، هو كان flat مسطح كده ومضب من فوق عامل زي الايه التيبل. فبنقول ان هو تيبل عشان هو فلات من فوق مسطح كده. خلاص. يعني ايه بقى؟ تعالى نشوف الكلمات دي. كلمة فلات يبقى عامل كده زي الترابيزة، جبل كده طالع وعامل فلات من فوق مسطح، فعامل زي التيبل فبسميناه تيبل ماونتن. اما بوينتد يعني مدبب، عامل كده عامل سن من فوق، بوينت من فوق. اما كيرفد يعني عامل كيرف كده. خلاص. وهكذا. فاحنا خدنا هنا كلمة فلات. تعالى كده نشوف اللي بعدها. نمبر 3 ليك ملاوي is known for its large of freshwater fish. تمام. السمك بتاع المياه العذبة، سمك المياه العذبة فريش ووتر، مياه عذبة زي مياه النيل الصالحة للشرب يعني. مالها large variety. smallest يعني أصغر سمك، largest أكبر، least مش هينفع large least عندي هنا. تمام. فالlarge variety يعني الأنواع كتيرة وتنوع في أنواع السمك. the mist الضباب created by Victoria Falls اللي بيحصل بسبب شلالات فيكتوريا rises like بيطلع عامل زي ايه؟ الضباب ده طالع زي ايه؟ steam البخار، clouds السحاب، smoke الدخان، fog. طبعا انا عندي هنا كلمة mist اللي هو الضباب، فهي كلمة fog. كأني بسألك على سينونيم لكلمة mist. يبقى mist معناها ايه اصلا؟ fog الضباب. نمبر 5 the natural wonders يعني العجائب، وناتشرال يعني الطبيعية. reminds us بتفكرنا بإيه؟ to our planet. to destroy ندمره. explore to أصلا بيجي بعدها infinitive. لو احنا خدنا explore تمشي، بس لو احنا قلنا explore مش هينفع اخد ing عشان عندي to هنا بيجي بعدها فعل infinitive مصدر. to بقى to protect نحمي مش هنتجاهله. نيجي بقى نحل هنا كمان. انا عندي هنا كلمة mist. تمام. الضباب thunderous smoke الدخان، variety تنوع، protect. Victoria Falls is known for its waters that crash down with a لسه قايلين thunderous roar. دي رقم 1 هنستخدم كلمة ايه؟ thunderous يعني ايه؟ صوت رعدي صخب كده شديد. it creates بيعمل ايه بقى؟ that rises it creates ايه؟ mist لسه قايلينها من شويه. it creates mist بيعمل ضباب. that rises like ايه؟ smoke بيطلع كده شكل دخان كبير. ليك ملاوي is known for its large يبقى البحيره دي known for its large ايه؟ variety انواع مختلفه of ايه؟ fish. we must save. Number 3 it rises like smoke. the 3 variety هي number 4. احنا كتبنا الرقم غلط هنا variety. تمام يا شباب. نيجي بقى نحل هنا well. كفايه كده well. طبعا عرفنا الفكره بتاعت well. خلاص عرفنا افكار well كلها. فاحنا محتاجين هنا نخش على ايه يا مستر؟ تعالى نحل ايه يا مستر؟ هنا بقى المقارنة. تعالى كده نحل سؤالين على المقارنة، بس محتاج افكرك شوية بالمقارنة. انا عندي هنا الطرف الاول تمام بنقارنه بالطرف الثاني، والاتنين دول ما بينهم مقارنة، فبستخدم قبل الطرف الثاني than
والطرف الأول بيكون معاه الفعل بتاعه، وبقارن ما بينهم في الصفة. بقارن ما بينهم في إيه؟ في الصفة. بس لو كانت مستر الصفة دي بتاعتي صفة قصيرة فبنضيف لها ER، فيبقى عندي الطرف الأول أهو، وأدي الطرف التاني أهو، ومعاه كلمة زان بتاعته، ولقيت إن الصفة بتاعتي صفة قصيرة. أعمل إيه؟ الصفة القصيرة دي نضيف لها ER مع كلمة زان، فيبقى صفة قصيرة ER زان، صفة قصيرة ER زان. طب مثلا لو كانت الصفة دي صفة طويلة أعمل إيه؟ أدي الطرف الأول وأدي الطرف التاني، تمام، وأدي كلمة زان اللي مع الطرف التاني. ألاقي إن الصفة بتاعتي صفة طويلة، أعمل إيه؟ أقول لك يا سيدي، تمام، تعالى كده نعمل إيه؟ هلاقي إن الصفة دي طالما هي صفة طويلة هنستخدم معاها كلمة مور أو معاها كلمة لس. إمتى مور؟ لو كان الطرف الأول ده هو الأكثر، لو كان الطرف الأول ده هو أقل فيبقى لس. تمام؟ تمام. هناخد مثال على اللي احنا لسه قايلينه ده. علي is tall، طويل، بس هو taller than أحمد، هو أطول من أحمد. فاستخدمنا زان قبل الطرف الثاني اللي هو أحمد، وحطينا ER للصفة اللي هي تول. تمام. ناخد مثال كمان ونقول، تعالى ندي مثال كده ونقول مثلا يا سيدي سوكا أهو. سوكا مالها؟ is، ونحط صفة زي كلمة beautiful than Cinderella. تفتكر هنا كده هنستخدم مور ولا لس؟ تمام. فيكم اللي بيقول لي يا مستر هنستخدم مور، فيكم اللي بيقول لي هنستخدم لس. طب احنا بنستخدم مور طبعا على حسب اذا كان مين الاكتر، الطرف الاول. طب اذا كان مين الاقل، الطرف الاول. فانا عندي هنا سوكا هي الاجمل ولا سندريلا هي الاجمل؟ تمام، سوكا هي الاجمل طبعا سندريلا، فيبقى الطرف الاول ده اقل، فيبقى ساعتها هنستخدم لس. تمام، وهكذا. تمام. تعالى كده نكمل مع بعض نحل دول. بيقول لي كده ايه؟ انا عايز the train is fast، القطر ده سريع، the bus is slow، الاتوبيس ده ايه؟ بطيء، وعايز نستخدم faster. مين الاسرع؟ القطر. فهبدأ بيه واقول the train is fast، القطر ده سريع، بس هحط له ER than الباص الاتوبيس. تمام. the train is faster than the bus. تمام. طب نمبر 2 هنغير اللون كده ونقول كايرو is hotter than London، وعايز مني كولدر. hotter يعني اكثر سخونه، وعايز مني كولدر اكثر بروده. فاضطر اعمل ايه؟ اهو، يا اما انفي واقول عندي حلين. اقدر اقول كايرو is not colder than لندن. ده اول حل. الحل الثاني ان انا ابدل اصلا الحاجتين، الطرف الاول بالثاني، وابدا بكلمه لندن. اجيب لندن في الاول واشيل كايرو واحط بدلها لندن، واشيل لندن واحط بدلها كايرو. فيبقى هعكس الاثنين، طالما عكستهم هشيل هوتر وابدلها بكولدر. لندن is colder than كايرو، أكثر برودة من مصر. طب تعالى كده نشوف نمبر 3. سارة is 13 years old، منى is 14 years old. هنا ايه؟ 13 دي 13 ودي 14، يبقى مين الأولدر؟ مين الأكبر؟ طبعا الأكبر منى. فلو أنا هبدأ بيها فهقول منى is old، بس هتبقى older than سارة، أكبر من سارة. طب عايز مني هنا younger. علي is the youngest، ودي أهم سؤال وأهم تركاية ممكن تبقى موجودة عندك. أنا عندي هنا صيغة تفضيل ذا مع AST. أعمل إيه؟ كل اللي أنا هعمله هضطر أبدأ بكلمة no one، يعني لا يوجد أحد. no one، مفيش حد. is younger، مفيش حد is younger than
علي. مفيش حد اصغر من علي، كده معناها ان علي he is the youngest، هو الاكثر ايه، هو الاصغر سنا. تمام. طيب يا شباب تعالى كده مع بعض نبدأ كده ايه، نشوف كمان سؤالين كمان عليها. تعالى يا سيدي نحل السؤالين دول مع بعض. تعالى رايت. The weather is hot today while yesterday was cold. النهارده الجو حر، امبارح كان الجو ايه، برد. هو عايز مني colder، معناه النهارده برد، امبارح كان برد اكتر من النهارده. فهنقول ايه؟ it او the weather الجو yesterday امبارح ماله was colder than today. أنا هنا بقارن ما بين إيه؟ yesterday was colder than today. yesterday was colder than today. كان أكثر برودة من النهاردة. نادر is the fastest runner. العداء أو متسابق الجري الأسرع in the race. اتفقنا إن إحنا هنستخدم كلمة no مع الاسم بتاعنا زي no one، بس هو قال لي استخدم no runner، فده هيخليني أشيل the fastest وأخليها fast وأضيف لها er. then الطرف التاني بتاعي مين؟ هو نادر. no runner is faster than نادر. no runner is faster than نادر. number 3 the lion is faster than the rabbit. عايز مني slower، اتفقنا يا اما هعكس الطرفين يا اما احط نفي، بس يعني يفضل ان احنا نحط الايه، نعكس الطرفين ونقول the rabbit الارنب is slower than the lion. تمام. then the lion أبطأ من اللاين. يوسف is cleverer than علي، وعايز مني كلمة less. هنا بقى عايزني أقول إن يوسف أكثر ذكاء من علي، عايزني أنا أستخدم less يعني أقل. تمام. فهعمل إيه؟ كل اللي هعمله هقول إن علي دوت is وأحط كلمة less. وخلي بالك في خدعة هنا ان انت لو قلت less cleverer هتبقى غلط، هضطر ان انا اشيل الاي ار عشان اقدر احط كلمة less clever than يوسف. تمام تمام كده يا شباب. تمام يا مستر، كده احنا استخدمنا نفس الكلام. تعالى هنا كفاية ريرايت كده وصلنا ل اقصى حاجه عندنا. اتمنى يكون اللي احنا قلناه، يعني اسيب لكم طبعا الفايل دوت تحلوا اللي تقدروا عليه. احنا حلينا مع بعض خمس نماذج. خلاص حلينا مع بعض 5 نماذج وعرفنا كل الحاجات المهمه عندنا من الفوكاب والجرامر، واتمنى نشوف يعني نكون غطينا كل حاجه. طبعا هبعت لكم، هسيب لكم الفايل ده تحلوا من عليه واشوف اجاباتكم باذن الله. وما تنسوش ان شاء الله باذن الله الفيديوهات اللي جايه هنراجع فيها المنهج بشكل كامل، كل اليونتس كل الجرامر من اول وجديد، وكانك بتحضر المنهج من الاول. يعني مش هنسيب اي فتفوته في المنهج بما فيهم طبعا الستوري، مش هنسيب فيها اي حاجه. فتابع معانا وشوف الفيديوهات اللي جايه كتير. يلا اشوفكم على خير، سلام عليكم.